السلام عليكم. كيكة من أهش الكيكات وأخف وأرطب كيكة تقدروا تشوفوها في حياتكم. عرفتوا ما شاء الله، شوفوا القوام ديالها رائع، المذاق كيحمق وكتجي كتفتت. ها نتوما كتجي رطبة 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 بزاف، كتفتت غير بوحدها بكثرة ما رطبة. والمقادير ديالها ساهلين. غادي نحتاجو جوج ديال البيضات يكونوا بحرارة المطبخ، نزيدو عليهم واحد القبيصة د الملحة، واحد ساشي ديال الفاني، كاس ديال السكر، قشرة ديال الليمونة حامضة. حكوها غير خفيف، خدو غير داك الطبقة اللي باللون الصفر، حيت اللون البيض كيعطي المرورية. قشروها كاملة، ما تخليو فيها والو، بحال تعطيكم العبار ديال واحد المعلقة عامرة بحال هكا. ومن بعد هاد الحامضانيت قطعوها وهزوا منها جوج معالق كبار ديال عصير الحامض، عصروها هكا، عصروا جوج معالق ديال العصير الحامض وزيدوها على المقادير. للاسف انا كاع ما تصور لي داك المقطع. المهم بعد ما غادي تحكوها، زيدوا داك جوج معالق ديال العصير الليمون الحامض وخلطوا مزيان حتى تذوب لكم سنيده. الا بغيتو تخدموها بيديكم خدموها، ما بغيتوش هاد المكونات كاملين ديروهم في الخلاط الكهربائي، طحنوا وصافي، ديروهم داك الساعه في شي بول وزيدوا عليهم الطحين. المهم غادي نخدموها هكا حتى تذوب السكر. في هاد الاثناء هادي غادي نديرو 120 غرام، هانتوما كتشوفوا العبار بالكاس ديال الحليب. في كاسرونه نزيدو عليه جوج معالق يكونوا عامرين بحال هكا ديال الزبده، تقريبا ما بين 40 45 غرام. نديروهم يغليو وغادي نزيدو الزيت هانتوما كتشوفوا 60 غرام، ربع كاس تقريبا. وغادي نخدمو كلشي مزيان. صافي وخدمو كلشي مزيان، خص داك السكر يذوب شويه. بعد ما غادي نخدمو كلشي غادي نزيدو 12 غرام اللي هي ساشي ونص ديال الخميره الكيماويه على جوج ديال الكيسان ديال الطحين اللي هي 200 غرام. غادي نزيدو داك الطحين على هاد المكونات ديال البيض. الطحين خصو يكون مغربل، انا هذه المره الثانيه اللي كنغربلو فيها. الا شفتوا الخليط سائل بزاف تقدروا تزيدوا له جوج معالق كبار ديال الطحين. هي هاد الكيكه كتهز ما بين 200 غرام حتى 250 غرام، انا درت 200 اللي هي جوج كيسان ديال العنبه يكونوا عامرين. خلطوا كلشي مزيان وغادي نزيدوا عليه الحليب والزبده وهما سخونين مزيان. شوفوا البخار حتى كيقرب يغلي داك الحليب. غادي نزيدوه على هاد الطحين وغادي نخلطوه. حيت دابا الطحين شويه شرب السوائل، غادي يجيكم شويه قاصح في الاول، هي واحد جوج دورات بحال هكا كيف ما كتشوفوا. صافي غير كتدخل مع داك السخونيه كيرطب وكيولي سائل وكيولي عادي بحال اي كيكه عاديه. هانتوما شوفوا هذا هو القوام. كيف ما قلت لكم، الا جاكم سائل بزاف تقدروا تزيدوا عليه جوج معالق ديال الطحين. صافي وغادي هنايا غادي نجمعوا بواحد السباتيلا. شوفوا القوام كي داير. هي كتجي كيكه عاديه سامبل، ولكن الطريقه ديال الخدمه ديالها راه كتعطي واحد النتيجه خياليه، واحد الرطوبيه، واحد الهشاشه راه ما تصوروهاش. ديروها في اي مول عندكم الشكل اللي بغيتو. من بعد غادي ندخلوها للفران. انا الفران عندي سخون بزاف، كنديرها غير على 170 درجه. نتوما دخلوها في درجه الحراره اللي كطيبوا فيها اي كيك عادي. غير هو خصكم تعرفوا الفرق ما بين فران وفران. الا كان الفران ديال الضو كبير طيبوا على داك 180 170. الا كان الفران صغير ديروها على 160، لان الفران الصغير كيجمع الحراره. خليوها طيب على الاقل، ما تحلوش عليها قبل ما تدوز نص ساعه. هي كطيب في هاد الاثناء غادي نجيبو كاس ولا كاس الا ربع ديال السكر كلاصي، غادي نزيدو له من جوج معالق كبار ديال عصير الحامض وغادي نخلطو مزيان. انا زدت معلقه كبيره ديال عصير الحامض مع معلقه كبيره ديال الحليب. نتوما اللي بغيتو تخلطوا ما بين الحامض والحليب بحال اللي درت انا ديروها، بغيتو ديروا غير الحامض مع سكر كلاصي ديروها. المهم هو ان سكر كلاصي خصو يكون بهذا القوام هذا، ما تجريوهش بزاف، خصو يبقى شويه خاتر. بعد ما كطيب الكيكه راه دغيا كطيب حيت صغيره، عرفتوا واحد المذاق وواحد الريحه كيجي فيها رائعين. هانتوما كتشوفوا كتدخلوا الموس منين هاد العمليه كديروها هي في الفران. منين كيخرج لكم الموس ناشف دخلوه في الوسط، صافي راه طابت. قلبوها ديروها هكا على شي شبكه، ديروها اما على هاد الوجه ولا على الظهر ديالها كيف ما بغيتو. ديروا عليها داك الكلاصاج ديال السكر كلاصي
اللي كيبقى اختياري، بغيتو ديروه ديروا، ما بغيتوش راه ماشي مشكل، صافي خليوها غير الكيكة هكاك تبقى ناشفة، أصلًا كتجي دايرة بحال الرطوبية ديالها تقريبًا بحال الجنواز، ما شاء الله كتجي واحد المذاق. غير ما تنساوش 2 معالق كبار ديال عصير الحامض مع واحد شوية د الملحة، هادوك اللي ما تصوروليش، عرفتو كتجي واحد الرطوبية وكتبقى هكا تقريبًا لمدة 3 أيام وهي في نفس الهشاشة، في نفس الرطوبية. هانتوما شوفوا غادي نقطعها كتفتت تبارك الله وصلة النبي. وهاد الشي عاد راه مازال سخونة، هانتوما شوفوا كتجي لذيذة بزاف بزاف، واحد المذاق فيها. أنا تقريبا راه كنديرها كل سيمانة. هانتوما شوفوا كتجي غزالة، زعما صراحة نتمناكم تجربوها، وأنا متأكدة إلا جربتوها غادي تولي معتمدة عندكم. شوفوا الهشاشة ديالها كي دايرة. المهم حتى لهنا كيسالي الفيديو، ان شاء الله يا ربي تجربوا الوصفه وتنال الاعجاب ديالكم. غادي نخلي لكم المقادير والطريقه في صندوق الوصف، واللي جربها وكنتمنىكم تجربوها صراحه يخلي لنا التعليق، يقول لنا الراي ديالو. انا كنقول لكم في امان الله، الى فيديو قادم ان شاء الله.